نرجع للمبدع عمر القرغولي. عمر، اكو بنيه او اذا بنيه، خليني ما احدد، اذا بنيه قالت لك انت اسود وانت ما شاء الله مو اسود، انت اسمر، كنت قبل شهرين ابيض عيونك خضر، بس وقع عليك الكنتور وصرت هيك. اي بس ضربه مال الشمس، ضربه شمس. فشنو تقول لها يا عمر؟ احنا اثنيناتنا سمر. انا وياك؟ يعني بس الزومات والكهربائيات سوات. احنا انارة، احنا سمر. اي يعني انارة، يعني انت سمرة لا عبالهم انت هيك ها. اي وتحرجيني كل ساعة واحدة والاتك. كلنا كنت نفس المهم. زين. انا اي ادري بروحي اسود مو حلو. زين. انا ادري بروحي اسود مو حلو وانت ابيض والحسن بيك اكتمل. انا صح اسود ولكني بلال، وانت صح ابيض ولكنك هبل. الله الله الله. لساني كلش تعب منك، ايش قد ما سأل منك ردت بس حرف، ما ردت كل الجمل، والله الجمل ما ردت، بس ردت اذن الجمل. الله. يا الابيض ارد اسالك من رخصتك انا، هل شي اسود تعوفني؟ شلك شغل بالشكل؟ الدبس اسود فحم ومنه انطي لك مثل، وهذا انا مثل الدبس، والدبس من يا نسل، الدبس من التمر والتمر من النخل. ادريك ما تمتثل بس راح اضرب مثل عن ترى اسود ترى، بس قلب عبله اشتعل، اشتعل اصبح فحم، يعني السواد اكتمل، هي فحم بالقلب وهو فحم بالشكل. بيني وبينك بعد، بعد الارض عن زحل يا ابن العجل، ايش عجب؟ فهمني وين الخلل؟ العجل لهجة وفا كان ليش بي تخل، خليتني بحسرتي وتركتني بالعجل. الله. كل حال حل لها بس حالتي ما تحل يا نحل، ما اعتقد انت من اصل النحل. زنبور في داخلك نحل، انت بس بالشكل منك شفت بس قرص، ما شفت قطرة عسل منك شفت. حلو حلو، يعني ما شفت من عندها ولا عسل؟ لا. لا متبو بيها، مو من عندها، وماكو شخص محدد. انا شاعر البس شخصيات الناس كلها.